بونجور، ان شاء الله تكونوا بخير. دونك هذه الاكزرسيس الثالث بالنسبه للشابيتر سيركويير سي. ان شاء الله باش نشوفوا بليزيور كيستيون، وهذه البارتي الاولانيه وهذه البارتي الثانيه. دونك تعملوا الكابتور دو كرون تو نبداو ان شاء الله مع الكوريكسيون. دونك لهنا عطانا هو الشيما وقال لنا راهو الكوندنساتور اللي انيسيالمون ديشارجي. في الكيستيون الاولانيه قال لنا اعطيني الفالور دو او وقت اللي تي ايغال زيرو ووقت اللي يكون الكوندنساتور شارجي. في الكيستيون الثانيه قال لنا اكسبريمي لا تونسيون دو او ار ان فونكسيون دو ار سي اي او. دونك بالنسبه للكيستيون الاولانيه الخدمه باش تكون باش نكتبو ا تي ايغال زيرو le condensateur est déchargé. شنو معناتها ديشارجي؟ معناتها الU متاعو هي اتيغال زيرو، اوكي، فولت بالطبيعة. بالنسبة لهنا وقت اللي يكون الكوندنساتور شارجي معناتها وقت اللي تي تون فيغ لانفيني هذه عندنا اليو سي باش تكون هي الاو. هذه كيف عرفناها ديجا وقت في اللور حكينا قبل وقت اللي نحسبوها نلقاوها او. هذيك هي اليو سي ماكس، داكور. لهنا بطبيعه اي حاجه تحس اللي انا استعجلت فيها اعرف راهو عندنا فيها فيديو ترجعوا تشوفوا وتقول لنا رايك فيه. دونك لهنا بالنسبه للكيستيون الثاني بون هو بتي بي نون با دو. دونك في البي قال لنا اليو ار. اليو ار يحبها اون فونكسيون دو ار سي اي او. دونك احنا نعرفوا اليو ار ايغال ا ار اي، وعندنا انه اي هي ديريفي دو كيو سور دي تي، وعندنا انه اليو هي كيو سور سي. دونك UR هي R fois dérivée de Q sur dt qui est égal à R fois dérivée de U لهنا نخرجو C fois dt. C نخرجوها حتى كونستانت، ما عندنا علاش نعملها ديريفي، داكور. نجمو نكتبوها زاده هي تو dérivée de U sur dt، داكور. هوني باش نمشيو للكيستيون الثالث. دابخي لا لوا د ماي تنجم تعاود ترسم له انت الشيما وتختار بالطبيعه السونس نتريغ نتاعك اللي احنا باش نعملو هكا. دونك هوني عندك الاي تخرج من هوني، دونك هذا بوزيتيف وهذه البور نيجاتيف. ديجا قلنا راهو طونك هي لهنا هذه معناتها البورن هي طويله، دونك هذه هي البوزيتيف. هنا عندك التونسيون والاي عندهم نفس السونس كاين في الجينيراتور. بالنسبه للسي والاي راهو عكس السونس نتاع الكورون، دونك الاو سي باش تكون هكا واليو ار باش تكون هكايا. دونك هذه اليو ار دابخي لوا دي ماي اللي هي باش تعطيك انه اليو ايت ايغال ا يو سي بلس يو ار. لهنا باش نبدلوا اليو ار باللي نعرفوه تعطيك انه الاو هي يو سي بلس UR اللي هي RC dérivée de U وإلا هي dérivée de UC dt. donc هوني إذا كان أنا كتبت U ولا كتبت UC ça revient au même. توا نتعداو للكيستيون اللي بعده وين قال لنا la solution de cette équation différentielle est de type U de t est égal K1 plus K2 exponentielle moins K fois T avec K1 et K2 des constantes. هوني ديجا مرة فايتة وقت في لي فيديو القدام عملنا عليها غمارك هذيا وخدمناها ايتاب بار ايتاب. دونك لهنا هو ديجا عطيك كيفاش باش تخدمها. دونك نبداو نخدمو. دونك الكيستيون لهنا باش نكتبو U de t هي K1 plus K2 exponentielle moins K fois T، داكور. باش نخدمو على دو بارتي. البارتي الاولى هي وقت اللي تي عندك ايغال 0 سكوند باش تعطيك انه U de t ايغال 0 qui est égal à K1 plus K2 exponentielle moins K fois 0. عندك هذه باش تكون لك 1 وهذه اليو دو تي وقت اللي هي ايغال 0 في الكيستيون الاولانيين وقتها على الاول قلنا راهي ايغال 0
فولت. دونك لهنا باش تعطيك انه K1 plus K2 est égal à 0 معناها K1 est égal moins K2 يعني U de T متاعك en général هي K1 moins K1 exponentielle moins K de T. تحب تقف هنا وإلا تحط K1 en facteur وتولي لك 1 moins exponentielle K fois T. توا البارتي الثانية اللي هي تحط A T وقت اللي هي tend vers l'infini. عندك ال U de T وقت اللي هي tend vers l'infini K1 plus K2 exponentielle moins l'infini K اللي هي تساوي ال E كيف من الكيستيون الأولانية. هوني تولي عندك K1 هذه عندك est égal à 0 donc تساوي E. توا تنجم تقول انه ال U de T هي E تعوض moins exponentielle KT. هوني راهو عملنا شطر الخدمة طلعنا جوست الكا 1 والكا 2 مازالت البيتي كا. البيتي كا هذه كيفاش باش نطلعوها كيما هكا. دونك باش نخدمو انه نقولو جملة خفيفة وهي on utilise le fait que U de T est solution de l'équation différentielle. D'accord. وتولي عندك U de T هي طلعناها الساعة شوية 1 moins exponentielle moins K fois T ونخدموا لها الديريفي نتاعها كالعادة والسنة. ديريفي دو U sur dt est égal à كالعادة ال E ومن بعد تولي لك لهنا هذه كونستانت هذه كونستانت دونك الديريفي نتاعها باش يكون زيرو دونك باش تولي لنا جوست ديريفي نتاع موان E exponentielle moins KT دونك باش تولي لك هي K fois E exponentielle moins KT. هوني باش نرجعو ليكواسيون ديفيرونسيال نتاعنا اللي هي U plus RC لقيناها في الكيستيون سي بالطبيعة dérivé de U sur dt est égal à E ونبداو نبدلو على رواحنا. اوكي ال U هي E 1 moins exponentielle KT plus RC fois KE exponentielle moins KT qui est égal à E. دونك لهنا عندك هذه باش تكون E هذه هكايا وعندنا هذه الخدمة دونك باش تولي اون ديتاي أكثر E moins E exponentielle moins KT plus RC KE exponentielle moins KT est égal à E. باهي هوني عندك ال E لهنا وال E لهنا دونك باش يطيروا اش باش يولي عندك زادة ال E هذية وال E هذية en facteur باش تولي لك E exponentielle moins KT هذية الكلها en facteur. عندك RCK moins 1 داكور وعندك هوني est égal à 0. باهي دونك هوني اش باش يصير باش تنجم تكون عندك 0 راهو لازم هذايا يكون ايجال 0 دونك باش تولي RCK est égal à 1. بون قبل لازمتك تكتب RCK moins 1 est égal à 0 ce qui donne RCK est égal à 1 اللي هي تعطيك انه الك هي 1 sur RC اللي هي 1 sur تو. داكور تكون ال U de T هي E 1 moins exponentielle moins T sur تو. نتعداو توا للكيستيون اللي قبل الاخراني وين قالك vérifier que U est bien solution de l'équation différentielle établie à la question C. donc لهنا كالعاده باش نكتبوا ال U de T هي E 1 moins exponentielle moins T sur تو. donc باش تعمل الديريفي نتاعك نتاع ال U par rapport au temps اللي باش تعطيك E sur تو exponentielle plutôt moins T sur T. On remplace l'équation différentielle linéaire اللي هي U plus T dérivé de U sur dt.
جوست معناتها البارتي الاولانيه فهمت الاو ما نكتبوهاش راح نحب نوصلوا لغاد. دونك هوني اش باش تعطيك دونك او 1 moins exponentielle moins t sur tau plus tau e sur tau exponentielle moins t sur tau. تلقاها e moins e exponentielle moins t sur tau plus tau désolé juste لحظة هوني عندنا simplification لازمنا نعملوها اللي هي tau دونك باش تولي لك e exponentielle moins t sur tau qui est égal à e عليه خاطر هذه وهذه يطيروا. دونك vérifie bien. توا نتعداو للكيستيون الاخراني وين قال لنا à partir de u établir les expressions de q de t حب شنو هي وال i de t. دونك ال q de t هي c fois u دونك اللي هي باش تكون بالطبيعة هذه دو تي دونك هي c fois e 1 moins exponentielle moins t sur tau. وبالنسبة لل i de t هي dérivée de q sur dt يلي هي باش تكون dérivée sur dérivée de temps تاع c e 1 moins exponentielle moins t sur tau. لهنا كالعادة هذه كونستانت دونك زيرو وباش تولي لك عندك تيجال ديريفي بارابور او طون تاع سي او تبع لهنا عندنا سيني موان اكسبونونسيال موان تي سور تو داكوغ اللي هي باش تكون موان سي او سور تو وعندك سيني موان تعاود تولي بلوس اكسبونونسيال موان تي سور تو داكوغ. لهنا عندنا سامبليفيكاسيون صغيرة باش تصير اللي هي سي فوا او التو هي RC exponentielle moins t sur tau يلي هي باش تعطيك E sur R exponentielle moins t sur tau. هذو مزوز يطيروا. دونك لهنا عندي رمارك صغيرة نسيت ما قلتها لكمش على الأول. لهنا ساعات تلقاهم معناتها في الشيما ينجم يعطيك تنعم كولور اخر يعطيك لي بوين هكايا باغ اكزومبل يقول لك هذه ا وهذه بي هنا يقول لك سي وهنا يقول لك دي. دونك ينجم بعد لك اعوض لي يقول لك هو اليو سي ينجم يقول لك لهنا مثلا او ا بي اوكي هو يقصد بها راهو يو سي اما جوست حاب يعطيك بلي بوين فهمتوني. ينجم زاد كيف هذوما الكوندنساتور ينجم يسميهم هكوما لي زارماتور كو ا وهذه كو بي فهمت الحكايه ينجم يبدلهم هكايا وجوست هي نفسها الحكايه جوست نوتاسيون وكاهو عوضلي تكتب كيو اون جينيرال تولي تكتب كيو ا مثلا عوضلي تعمل يو سي تولي لك يو ا بي عوضلي يو ار تولي لك يو بي بلوتو يو بي سي وهكذا دواليك. دونك لهنا كما شفتوا براتيكمون هما نفس الحاجات اللي تتعاود دونك il suffit انك انت تفهم تولي تنجم تخدم وجانسيست بيان على كلمه تفهم مش تحفظ راهو الحفاظه اوكي فما عباد ممكن توصلهم ما راهو اذا كان لا قدر الله انسان حفظ مثلا سوليوشن ولا حفظ الدماغ ولا حاجه ينسى شي ايتاب سي مشيت على فاهم وحافظ جوست لي فورمول اللي باش نجم يخدم بهم معناتها معون الخدمه والله نتصنتوا اما هو معناتها حافظ دماغش كامل ما قالش بيه ربي. دونك هيك علاش ديما كل ما نحكي نقول راهو فاهم نحبكم فاهمين مش حافظين خاطر وراس عزيزتكم الحفاظه ماهيش باش توصل ممكن توصل على الاول ويلقاها معناتها هكا نحفظ ونصب اما راهو يلسفي لا قدر الله ينسى حاجه سي مشيت عليه ما عادش ينجم يواصل. دونك ان شاء الله تكونوا فهمتوني وفهمتوا السيركوي RC ونجمت نقدم لكم المعلومه معناتها مبسطه ونجمتوا تفهموها. نستنى منكم رايكم في لي كومونتير وكان عجبتكم بارطاجيو الفيديو اي على بروشين ان شاء الله.